السلام عليكم ورحمة الله. طبعا عندنا فيديو اليوم كيفية تسطيح جلوب الام بي 3 هذا اللي هو يشغل ام بي 3 هاي السماعة مالته. طبعا عطله طلع بيه صوت يعني طقه. راح افتحه هسه، انا فاتحه سابقا بس راح افتحه هسه ونشوف والله شنو السبب هذا الصوت الطقه. هذا هو. طبعا لقيت هاي كنديسر طقه. شوفوا هاي الكنديسر طاقة يعني مفجورة. هاي الكنديسر طاقة مفجورة. شوفوا هسه راح ابدلها بهاي الكنديسر نفسها. راح ارفعها هسه بالصدر بالكاوية. هاي الكنديسر ارفعها هسه بالكاوية. هاي رفعناها هسه نبدل مكانها بواحدة ثانية. طبعا هاي الكنديسر بيها قطبية يعني بيها سالب وموجب. دائما هذا اللي هو مؤشر تخلي على اتجاه المؤشر، هاي تخلي له صدر. هاي اللي حملها الكنديسر. هسه احنا اللي حمل الكنديسر اللي طاقة هاي من الساعة، هاي بدلناها واحدة جديدة. هسه راح نربط ونفحص القلوب. احنا قلنا دائما فحصنا يصير 110 سيرز 110. هسه راح نربط السيرز ل 110 وراح نفحص القلوب. هسه حاليا هو قلوب ام 3 وهاي قدامكم اشتغل. هاي 110 قاعد نفحص حاليا. هذا هسه اشتغل القلوب. هسه راح نشده. شد هناك هسه ان شاء الله. وهاي شد هناك كملنا. هسه راح نفحصه على ام 3 يعني نفحصه عن طريق بلوتوث نشوف والله يشتغل ولا ما يشتغل. خليكم ويانا. هسه راح نربط الام بي 3 او الجلوب. هاي اشتغل ام بي 3. هسه راح نبحث بالتلفون على هاي الام 3 ايش سويناه. شوف والله يشتغل ام بي 3 وما يشتغل. وروح على البلوتوث. هذا مشتغل. شوفوا تم الفصل الثاني، تم الاقتران. هسه راح نفتح. سولف ويا جفه ويحرف نسفه من عاينه تاني يا جفي اوعدك ما حاليا اشتغل الام بي 3 والجلوب اقتصادي مثل ما تلاحظون وتشاهدون. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون الاشتراك بالقناة والضغط على زر الاعجاب.